الخلاص الجبري مصطلح يصف المحاولات الصهيونية التي تهدف إلى غزو الجماعات اليهودية في العالم لإرغام أعضائها على ترك أوطانهم والهجرة إلى إسرائيل، ذلك لأن هجرتهم هذه فيها خلاص لهم من النفي في أرض الآخرين. فالصهيونية تفترض أنها تعرف ما فيه صالح أعضاء الجماعات اليهودية، وأن يهود المنفى غافلون عما يحيق بهم من أخطار مادية ومعنوية، ونظرا لغفلتهم فإنهم لا يبدون حماسا كبيرا للهجرة إلى إسرائيل. وقد وصف أحد المسؤولين الإسرائيليين هذا الوضع بقوله: إننا نجد أنفسنا مضطرين إلى سحب كل مهاجر جديد إلى إسرائيل وكأنه بغل. وطالب بضرورة التدخل الجراحي، أي ضرورة تخليص اليهود بالإكراه. والخلاص الجبري يأخذ أشكالا كثيرة، من بينها إصدار تصريحات وممارسة نشاطات صهيونية من شأنها تعريض أعضاء الجماعات اليهودية لتهمة ازدواج الولاء. ومن الأمثلة على هذا ما قامت به مائير حين كانت تشغل منصب وزير خارجية إسرائيل، إذ بعثت رسالة رسمية إلى بعض الحكومات الغربية تحتج فيها على أحداث وقعت في تلك الدول تنطوي على عداء لليهود، وكأن إسرائيل هي المسؤولة عن يهود العالم، وكأنها بالفعل قادرة على التدخل لحمايتهم، وكأن يهود العالم قد فوضوها أن تتحدث باسمهم وتدافع عنهم. ويأخذ الخلاص الجبري أحيانا شكل قطع المعونات عن المهاجرين اليهود الذين يرفضون الاتجاه لإسرائيل، كما حدث مع بعض نزلاء معسكرات المرحلين بعد الحرب العالمية الثانية الذين كانوا يرغبون في الهجرة إلى الولايات المتحدة. فقد مارس الصهاينة شتى أنواع الضغط عليهم، من حرمان من حصص الطعام، وطرد من العمل، وحرمان من الحماية القانونية، وحق الحصول على تأشيرة السفر. ومن أشكال الخلاص الجبري الأخرى توريط المستوطنين الجدد في إسرائيل من خلال إعطائهم معونات كبيرة يقومون بإنفاقها، ويصبح من المستحيل عليهم سدادها. وقد مورست هذه الحيلة على نطاق واسع جدا مع المهاجرين السوفييت في السنين الأخيرة. ولعل أهم حوادث الخلاص الجبري التي قامت بها الحركة الصهيونية هي عملية العراق، حين بعثت الدولة الصهيونية عملاؤها إلى العراق لزرع المتفجرات في المعابد اليهودية لإرهابهم وتشجيعهم على الفرار أو الخلاص الجبري. من أهم العمليات الإرهابية التي قام بها الصهاينة ضد إحدى الجماعات اليهودية لإرغام أعضائها على الهجرة هي العملية التي دبرت ضد يهود العراق بعد إعلان الدولة الصهيونية. كان المجتمع العراقي يمر بمرحلة انتقالية في الأربعينيات، وكانت هناك صعوبات تكتنف حياة جميع الأقليات الدينية والعرقية هناك، ومنها الأقلية اليهودية. وفي سنة 1941 قامت مظاهرات معادية للجماعة اليهودية، ولكنها الأولى من نوعها كما تقول موسوعة الصهيونية وإسرائيل. ففي ديسمبر 1934 أرسل السير همفري السفير البريطاني في بغداد برقية سرية إلى وزارة الخارجية البريطانية، قال فيها أن الجماعة اليهودية في العراق تتمتع بوضع موات أكثر من أي أقلية أخرى في البلاد، وأوضح أنه ليس هناك عداء بين اليهود والعرب في العراق. ويبدو أن تقرير السفير البريطاني كان دقيقا بصفة عامة، فيهود العراق كانوا مؤمنين بأنهم عراقيون أساسا، ويرجع نسبهم إلى أيام النفي البابلي، وكان عدد كبير منهم يتمتع برخاء نسبي. وكانت نسبة قيد يهود العراق في المدارس والكليات أعلى كثيرا من النسبة على المستوى القومي. فقد أوضح رافي نيسان، وهو يهودي عراقي هاجر إلى إسرائيل واستوطن فيها، أنه على الرغم من أن اليهود العراقيين تركوا ممتلكاتهم خلفهم في العراق، فإنهم جاءوا معهم بشيء أكثر أهمية من المال، وهو خبرتهم وعلمهم. فثلث اليهود المهاجرين العراقيين تلقوا تعليما لمدة 11 عاما على الأقل، وهي نسبة تعلو حتى على نسبة أولئك القادمين الجدد من أوروبا وأمريكا.
وأضاف رافي أن أكثر من 80% من أرباب الأسر المهاجرة كانوا من الحرفيين المهرة وأصحاب المحل التجارية والمديرين والمحامين والموظفين والمعلمين. وفيما يتعلق بمقدار المشاركة في الحكومة والسلطة، فقد أعلنت الحكومة العراقية حرية الدين والتعليم والتوظف ليهود بغداد، الذين لعبوا دورا مهما جدا في تحقيق رخاء المدينة وتطورها، وكان هناك 6 أعضاء يهود في البرلمان العراقي. ورغم هذا السلام والاستقرار اللذين كانت تتمتع بهما الجماعة اليهودية، قرر الصهاينة جعل العراق هدفا لنشاطهم. والعراق كانت مطروحة في وقت من الأوقات هدفا محتملا لخطة الاستيطان الصهيوني، الأمر الذي كان كافيا في حد ذاته لإثارة التوتر بين أغلبية السكان والجماعة اليهودية. وعندما اقتصرت المخططات الصهيونية على فلسطين، تحولت الأنشطة الصهيونية عن أرض العراق وتركزت على يهود العراق، فأسس أهرون ساسون جمعية في بغداد تدعى اللجنة الصهيونية، وأنشأت هذه المنظمة فروعا لها في عدة مدن عراقية، بل أرسلت وفدا عنها إلى المؤتمر الصهيوني 13 سنة 1923. كما قامت بتنظيم جماعات شبابية لإعداد الشباب المهجرين، وطبع عدة نشرات شهرية بالعبرية والعربية، وأسست مكتبة صهيونية. وكان الصهاينة يقومون أحيانا بتوزيع منشورات في المعابد تحتوي على شعارات مهيجة مثل لا تشتروا من المسلمين، متعمدين أن تصل هذه المنشورات إلى أيدي المسلمين. ونجحت الدعاية الصهيونية في بذر الشقاق، كما لمح السفير البريطاني في برقيته سنة 1934 لبيان أن منع النشرات الصهيونية من الصدور قد يكون في صالح اليهود أنفسهم. ويبدو أنه برغم الجهود الصهيونية وتشاؤم السفير البريطاني، فإن يهود العراق لم يكونوا منعزلين تماما عن وطنهم. فبعد النشاط الصهيوني الطويل في العراق، استأنف اليهود العراقيون حياتهم الطبيعية، فأقاموا حيا يهوديا، واستثمروا مبالغ ضخمة في مجال البناء في مدينة بغداد. فقد جاء في كتاب لمؤلفة إسرائيلية أن المبعوثين الصهاينة في العراق أدركوا أن الأيديولوجية الصهيونية لن تلقى قبولا في معظم الدوائر اليهودية. وقد حاول أحد هؤلاء المبعوثين تجنيد عناصر من بين المثقفين، إلا أنه فشل. ثم جاء قيام الدولة الصهيونية والهزيمة العربية، الأمر الذي أدى كما هو متوقع إلى تعقيد الأمور بالنسبة للجميع، فقد أعفي اليهود العراقيون من مناصبهم. ورغم النشاط الصهيوني المكثف داخل العراق، ورغم تورط بعض يهود العراق البارزين في هذا النشاط، لم تنشأ حالة هستيريا شعبية. وقد قال كبير حاخامات العراق للحاخام بيرجر سنة 1955: إننا نسمع أنكم في الولايات المتحدة لم تعاملوا مواطنيكم اليابانيين معاملة طيبة أثناء موجة الانفعال العاطفي التي أعقبت بيل هاربر، وكان يشير بذلك إلى اعتقال آلاف من الأمريكيين اليابانيين خلال الحرب العالمية الثانية. لقد كان من الممكن أن تنتهي المتاعب وقتها، وكان من الممكن أن يستأنف يهود العراق حياتهم بدرجات مختلفة من التوتر والتوافق. غير أن الصهاينة كان لديهم مخطط مختلف عن هذا، فقد كانت هناك خطوات أساسية لا بد من اتخاذها بهدف تحقيق الخلاص ل130,000 يهودي ولتحسين موقف إسرائيل. ونحن نعرف من مصادر صهيونية أن حركة صهيونية سرية قد تأسست في العراق سنة 1941، وأعطيت المنظمة الجديدة التي بدأت في تعليم الشبان اليهود كيفية استخدام الأسلحة النارية وتصنيع المتفجرات اسم حركة الرواد البابليين. وكونت الحركة السرية جيشا شبه مستقل داخل العراق، كانت له أسلحته ومجندوه. شهدت بغداد عددا من الحوادث سنة 1950
فقد ألقيت شحنة ناسفة داخل مقهى اعتاد المثقفون اليهود الاجتماع فيه، ثم انفجرت قنبلة في المركز الإعلامي للولايات المتحدة. ومرة أخرى نجد أن هذا المركز كان مكانا اعتاد الشباب اليهود أن يجلسوا فيه، وعندما انفجرت قنبلة ثالثة في معبد مسود داشنتوف أودى الحادث بحياة صبي يهودي، كما فقد رجل يهودي إحدى عينيه. ولا شك في أن المؤرخين الصهاينة كانوا سيصورون هذه الفترة على أنها مذبحة جماعية أخرى ضد اليهود، لولا أن النقاب أزيح بطريق الصدفة عن مخطط صهيوني منظم للأعمال الاستفزازية. ففي سنة 1951، أي بعد الانفجار الغامض مباشرة، شاهد لاجئ فلسطيني من عكا أحد رواد المتجر، وعرف أنه ضابط يهودي. فأبلغ اللاجئ الشرطة العراقية عن وجود الضابط الإسرائيلي الذي قبض عليه ومعه شالوم كتوزلاه و15 آخرين من أعضاء المنظمة السرية الصهيونية. وكشف توزلاه أثناء التحقيق عن حقيقة المخطط الصهيوني، وأرشد الشرطة العراقية إلى مخابئ الأسلحة في المعابد. وقد حوكم العملاء من أعضاء المنظمة الصهيونية السرية بتهمة محاولة إثارة ذعر اليهود العراقيين لدفعهم للهجرة إلى إسرائيل، وصدر الحكم بالإعدام على 2 من هؤلاء العملاء، وبالسجن لمدد طويلة على الباقين. وقال محام يهودي عراقي: لقد كانت الأدلة من القوة، بحيث لم يكن شيء ليمنع صدور الأحكام.